صباح الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم بوصفه جديدة، كيما راكم تشوفوا راهي بزاف تشهي البنيون، ومن اسمه راهو بنين بزاف خلاص يا البنات، والشكل راقي جدا. عندنا 3 كيلات تاع gaufrette، خيروا gaufrette يكون من النوع الجيد وريحيوه كيما هكا، كيله تاع كاوكاو ولا اي مكسرات بغيتو تستخدموا، وعندنا مغرف تاع زبدة، ونطمو بالشوكولا تاع ماكسون. لهنا نحطو 3 كيلات تاعنا نتاع ال gaufrette، نكونوا سمدناهم مليح، يعني نرحيوهم مليح يا البنات. bien sûr لازم تكون النوعية تاعو جيدة، عندنا باش يتلقنا هكا بنه تكون بزاف بنينه. ومعانا الكاوكاو، ونحطو هذيك المغرف تاع الزبدة ونطموهم بالماكسون حتى نتحصلوا على هذا القوام. كما راكم تشوفوا كي تشكليه هكذا بيدك يمدلك الشكل اللي حبيتيه نتيا. لهنا نحبسو وشوفوا يكون ما يلصقش في اليد. voilà لهنا راني شكلتهم كوريات، يكون الحجم تاعهم قيس 25 غرام. اذا عندكم ميزان تقدروا توزنوهم، اذا ما عندكمش استخدموا عينكم هي ميزانكم. واللي حبت تنقص شوية باه يجي la forme تاعهم مليحة، واللي حبت تزيد على روحها. انا درتهم 25 غرام كيما راكم تشوفوا، شكلتهم كوريات هكا. وللتزيين درت ثلاث تزيينات. لهنا عندي crunchy تاع les fraises، crunchy تاع noisettes، و crunchy تاع شوكولا، وعندي حبه تاع noisettes. ولهنا راح نرمدهم في noix de coco كيما راكم تشوفوا. وهذو الحبات تاعنا نديرو هكذا فتحه في الوسط يا البنات. لهنا راهو يبان بلي يغبنكم شوية، mais هو سهل باش تفاصونيوه. كيما راكم تشوفوا des fois هكا ويلصق لكم. انا ما نحيتش المقاطع باش هكا تشوفوا بلي les gâteaux des fois في خدمتهم تتعذبوا و des fois يكونوا سهلين هكا، باه ما تقولوش راهم يكذبوا ولا راهم يديروا. حنا كلش لازم نحطوه على carreau بهكا الناس تشوف وتدي فكرة على كلش. voilà كيما راكم تشوفوا حطيت الحبة تاع noisettes تاعي في النوع الاول و crunchy تاع الشوكولا، وهنا النوع الثاني درت crunchy تاع noisettes كيما راكم تشوفوا. voilà لهنا نزيد شوية خاطر هنا مانيش راح ندير noisettes، راح ندير غير ال crunchy تاع noisettes وحدها، ونغلق عليهم. والنوع الثالث درتو بال crunchy تاع ال fraise ومعاه حبه noisettes حتى هو، وغلقت عليهم مليح وخليهم يرتاحوا هكا يحكموا شوية la forme تاعهم. تقدروا تدخلوهم للثلاجه ولا تقدروا تخليهم في بلاصة تكون باردة. ولهنا جبتهم النوع الاول رمتو في noix de coco اللي هو ال crunchy اللي درتلو crunchy تاع noisettes، درتو ب noix de coco. وكل وحده décorer كيما تبغي ولا تشوف le goût على واش يبغي على واش تبغي يمشيو مع بعضاهم. انا لهنا على بالي noix de coco يمشي بزاف مع noisettes، وليت درت ال crunchy تاع noisettes كي عاد وحدها هي رمتها في هذا noix de coco. noix de coco خيرو النوع اللي يكون جديد. voilà نكمل la quantité تاعي كامل ونروح نزين معاكم الشكل الثاني ولا الحبة تاع البنيون تاعنا الثاني. الاخرين درت لهم glaçage تاع chocolat. voilà كيما راكم تشوفوا لهنا هادو درت لهم glaçage تاع شوكولا، ذوبتها في حمام مائي وغلاسيتهم كيما راكم تشوفوا. وحده شوكولا ذوبتها وحدها، وشوكولا وحده ضفت لها شوية تاع كاوكاو يكون مرحي كيما راكم تشوفوا، ودرت لها هكا اللي درت لها chocolat normal هي نتاع ال crunchy تاع les fraises، واللي درت لها هاد الورقة الذهبية هي نتاع ال crunchy تاع الشوكولا، وضفت معاها في ال glaçage تاعها كاوكاو مع الشوكولا اللي غلاسيت بيها. هكذا جينا زي الحبة تاع Ferrero Rocher. Voilà كيما راكم تشوفوا. والديكور كيما نقول لكم يبقى اختياري ليكم، مجرد ان نديو افكار من بعضانا، ما تتقيدوش، مش لازم الحاجة اللي عندي عندكم نتوما. لهنا كيما راكم تشوفوا كيفاه راني ندير لهم الورقة الذهبية تاعي، نجيب نطويها هكذا شوية تدي هذيك la forme وتدي هذاك التكماش، من بعد نحطها فوق الحبة تاعي باش هكذا كي تتحط تمد ديكور باهي. Voilà نحطو على الجهة اللي لتحت هكا راكم تشوفوا بال détail يا البنات كيفاه خدمتهم. وهذو كما قلت لكم يبقاو افكار، كل وحده تزين بالحاجة اللي عندها. تقدري ديري لهم une feuille dorée من الفوق شوية بركة، تقدري تزينيهم ب des traits تاع الشوكولا، تقدري تزينيهم بشوكولا بيضاء، وتزيين يبقى ديما اختياري. وشوفوا لهنا بعد ما كملت la quantité تاعي وقدمتهم في صحن التقديم، منظرهم بزاف هايل ويبقاو تقدري تقدميهم اذا جاوك المهيبه ك يدخلوا بعد تمدي لهم حاجة حلوة، وتقدري تحطيهم مع الكاطوات تاعك في العيد، ولا كيف كيف في المهيبه، ولا اللي عندهم عراس ان شاء الله بعد العيد. هكا تديو افكار، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر ووصفات واحدة اخرى. ما تنساوش ديروا abonner وفعلوا زر الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد، ونتلاقاو مع وصفه واحدة اخرى من وصفات العيد toujours. وصحة رمضانكم، وإن شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد آخر. سلام.